يا يمه، هذا وين اليوم ام الليل؟ صارت في 11 وهذا بعده ما جاي. يمتى نشغل يمتى نولي؟ ساعة نروح لأهلي شلون؟ السلام عليكم. لا وعليكم السلام، وين كني؟ بابا غير البارحة ب 11 طلعت. يا ب 11 انا باقي للصبح قاعد. شنو ماكو شيء بطل؟ هذا وقتك. يابا تعبان كنت نايم. ايه انا باقي للصبح قاعد. يا شو ما ادري بيك انا كنت نايم. على مود المواطنين. يبقى هنا انا ام اللي يلا. هاي حتى ابقى هنا. افتر افتر افتر. تعال هنا تعال، هلا هلا هلا. جواك الله، اي فرحه فرحه اخوي اخوي. تعال طوب يا اهلي. جواك الله جواك الله. بقى بقى بقى. عم طبخ انا طب تيارتي. يلا طبقها واقعد، طبقها واقعد. هلا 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 هلا. يلا طبقها. يلا يا معود. يا اهلا وسهلا. انا طب تيارتي عدل. استريح استريح استريح. شنو السالفة؟ استريح. طي ماي طي ماي طي ماي. طي ماي. اخوي هاك اشرب ماي. هو مال عميان اشرب ماي. برد برد جسمه مو برد السيارة. الله يساعدك. شلون اللي تستمتع له؟ شنو شنو؟ شغلتي بنتي بحالها وبنتي تبالتي. لا صحيح. وين لقيت اخوي؟ مرتي. شنو التسريحة الجديدة؟ عفت علي. نشطها لك؟ عفت علي. لك؟ عفت علي. انا نشطها. زين خوش شعر، منين جبت شعر؟ ساعدني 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 بس قاعد. طلع لك جو؟ لا لا فرق افرق افرق لك. حلو حلو. كنت تاسفة عفوني. انا المشطة. انت تبيت اليوم وياي. تشعدك قاعد بالشمس. انت تفلت دمل؟ لا ما ابي ادمر. لا ما ابي ادمر. انا ما ابي ادمر يومي اتبع مالتين. دوم ما ابي ادمر دوم. عبالت. دوم ما ابي ادمر. اسطع. ها. خبل شعره هذا منين جبته؟ اشتغل. انت بس قل هاي السالفة منين جبتها؟ انا هاي مالتي من عندي طلعتها. لان قعدت بالشمس فكرت هيك؟ بنتي بالته. ايه. وبنتي بحاله. شنو وين لقيتها؟ على موتوته تلتنه. وين تلتنه؟ تلتنه موتوته. تبي تتعت علي بعد وقت هسه شوية وروح شوية وروح. احتلي. لا لا شوية وروح. تتعت علي؟ اي اي. انت تتعت علي تحدود. لازم لك توقف. مو مال واحد يظل يمكم انت مقابي. سوى هذا الخبير طفى ابو البلي شي خلصنا من ابو بلي. هسه يجينا ضرب ضرب. يلا يا اخوي يلا تعال تعال اصعد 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 اصعد. هي بيتك رجلك. بالله المطر المطر. شو المطر؟ انت صاحب المطر. بالله المطر. هذا الجسم مو ماشيين الله يستر. يلا. ولك ودق لك ان هي بيتك وبيتك. طب الجوز الريق. ولك يا جوز على هذا الثقل. هسه شوف لنا واحد وقف. نجيب لنا هذا الكت نلوح بيه. ابو قليل ابو قليل ابو قليل. وين كسرت الجوزات؟ ابو قليل. وين راح على طويل؟ شكو جيت. لا هلا ولا مرحبا. الجوازة طافية ليش؟ طفاه هذا الخبل. والخبل؟ اي هذا الخبل ما بيعرف ايش. هو الطفاه، احنا شو علينا؟ ما بيعرف ايش الجوازة؟ هو شوف عالية وما نلوح احنا. والله العلي العظيم انتم كذابة. والله مو احنا. انتم كذابة يا ولد. هو طفاه هذا شنو؟ انت يا ولد اسكت. هو هذا طفاه. انت اسكت يا ولد. لا تخبص ليش ما شغلها يا ولد؟ يابا هي طفت لها ربع ساعة ايش قد؟ هاي الكهرباء من الصبح اللي هسه طافية. ما تحكي بس احنا علينا. يلا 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 ولي يلا. والله لا تجيبني بليل. تجر وين تجر يلا ولي يلا. يلا جيبني بليل هسه. روح انت وبليل طير. يلا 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 يلا. الطوال يا ابني الطوال. المولد. طفوا الجوزة يا ابني ترضاها. بليلة بليلة. يا ابني يا بليلة. تولي شو يصير خليه يصير. شو يسوي يسوي ما قال لي. طفر. والله يستر. لا الله يا شيخ. ليش مطفين الجوزة مال ام بليل؟ مو احنا. بعد منو؟ هذا الخبل. مخبر. يا مخبر. هذا النايم. مخبر طفى جوزه؟ ايه. شلون طفاها جوزه؟ ضحكنا علي. مو ضحكنا علي. تضحكون على مخبر؟ لا ما ضحكنا عليه. مشطنا له، طيناه ماي. ايه شوي حطينا له كريم ما شنو. حلو. زعل علينا، طفى، ترى ما طفى جوزات كذا. طفى الا العالية. والله عاشت ايده. شتلنا ولا يوم عمي هاي قوي طفت ربع ساعة، حسب الكهرباء تطفى يوميا شهر ما حد يحاكيهم. ليش رد بيه؟ يمه رد ليش رد بيه؟ قوم لا يجيب، لا يجيب لي يقتلنا. قوم قوم، لا قلت لك والله قوم. والله خلينا نشلف فيك. سعدون وياي. ايه يا سيادتك الشيل. كلبه كلبه. يلا هدف خمس. يلا بنت عامي، يلا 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 يلا. يا بليل، يا ابني يا بليل يا والد. خلصنا من بليل جابوا بليل.